السلام ورحمة الله. السلامة، الله يسلمك. ان شاء الله العقوبة اللي ما وافقهمش الحظ. ان شاء الله راني فرحان، ما كنتش نستناها، اول مرة نشارك والحمد لله يا ربي. ان شاء الله ربي يتقبل منا ان شاء الله. لا لا، نحمى الزوجة ديالي ان شاء الله، parce que هي اللي خرجت، انا المحرم ديالها ان شاء الله. الله يسلمك. ما خرجوش نقول لهم فيها خير، العام الجاي يعاودوا، وربي ما فيها غير خير ان شاء الله.